غنتلاقاو ان شاء الله في هذا الفيديو هذا اللي غنحاولوا ندير فيه فورماسيون ديال البيطون. دونك غنحاول نخدم معكم على هذه لا فورماسيون هذه اللي غنحاولوا نخدموا بها على لو بيطون. بيان سور غنخدموا على هذا الموديل هذا ولا هذا الكتاب سميتو نوفو غيد دو بيطون. هذا الكتاب راه زوين، راه خدمت عليه الصراحه، راه غادي تستافدوا فيه مزيان. بطبيعه الحال هو كبير، ما غاديش نخدموه كامل. انا حاولت ندير لكم دي ريزومي، حاولت نخدم على دي ريزومي وحاولت نخدم على اش كيتسمى على دي شيما. يعني غتلقاو دي بارتي اللي انا لخصتهم غادي نشرحهم لكم في السبوره، وكاينين يعني دي بارتي اللي غادي نقراهم عليكم وغادي يعني نستافدوا فيها كاملين. جيسبيغ يكون غير كيبان لكم باش اللي بغى يتبع معايا ولا يكون كيبان ليه. دونك اول حاجه غنخدموا على لي كومبوزون ديال البيطون. دونك لي كومبوزون دي بيطون، بيان سور حنا كنعرفوا بان البيطون كيتكون من السيمون ومن الصابل ومن الغرافي ومن لو دغاشاج ومن لي زادجيفون. بيان سور ان لي سيمون فيها لي تيب، الصابل تا هو فيه النواع ديالو، الغرافي هكاك، لو خصو يكون بروبر، خصو يكون نقي، الماء اللي كان مستخلى، و لي زادجيفون سويفون لو كاليبريتي. لي زادجيفون كاينين دي زاكسيليراتور وكاينين دي روتاردور. المهم هما سو سون دي برودوي شيمي اللي سوا كيزيدوا في لا ريزيستونس بيطون ولا كيزيدوا في لاكسيليراسيون ديال الريبريز دو بيطوناج ولا. دونك على حسب اللوكال اللي عندك انت واخا. دونك اول حاجه نخدموا عليها هو السيمون. السيمون يعني ملي كتجي لي تيب ديالها وهادشي. دونك اول حاجه تقول لي بان لو سيمون سون دي بودر فان اوبتوني par la cuisson à haute température اللي كتوصل درجه الحراره ديال الفران حتى ل 1450 دوغري. يعني درجه الفران ممكن توصل حتى ل 1450 درجه. le broyage d'un mélange minéral calcure plus l'argile. يعني غادي ناخذ الكالكور هذا روش، غادي ناخذ لارجيل هذا تا هو روش، غنجمعهم وغندير لهم بروياج، غندير لهم الكونكاساج هو الاول، نفرتهم عاد البروياج هكا حتى كيتفرتوا مزيان. عاد كندخلهم للفران، خصها تكون درجه الحراره ديالو هي 1450. شنو غيعطينا ان بودر فرينه، غيعطينا ان بودر سي بودر كونستيتوي دي سيل مينيرو. شنو ممكن يتسمى في هذه الحاله هذه؟ غتسمى الكلينيكال. دونك غادي نشوفوها اون بارتي ديال السيليكات اي ممكن نزيد لها هاد لي بارتي هادو السيليكات او l'aliment de champ formant avec l'eau une pâte capable par l'hydratation de faire prise et de durcir progressivement plus ou moins rapidement d'ailleurs. Alors هنا إلا كان عندنا الشو غيتسمى ليون هيدروليك. قلنا par opposition avec l'ion aérien بحال سيما à la base de chaux grasses et maigres qui ne peuvent durcir qu'un contact de l'air. دونك هنا خدينا واحد التعريف بسيط. غندوي دابا على الكلينيكال، هذا مهم نفهمو. Donc c'est un produit obtenu par cuisson jusqu'à infusion partielle clinicarisation du mélange اللي هو الكالكير بلس l'argile. دونك الا خديت الكالكير وخديت l'argile، الكالكير راه معروف هو داك الحجر الصفر بلس l'argile dosé et bien sûr عنده l'homogénéité. Ils comprennent principalement de la chaux CaO, de la silice CO2 et de l'aluminium. Le mélange est en général constitué à l'aide des produits naturels de carrière, l'argile, le calcure, le marin, c'est le clinique. Bien sûr يعني هنا كيشرح لي بانه الا درت هذا الميلونج هذا وخرج سو فورم بودر دونك غادي يولي كلينيكال. دون دي بورتلاند. الوغ هنا تيقول لي سي لو كلينيكال qui a par broyage, donc شرحنا شنو هو البروياج، كنا هو كنفرتوه مزيان en présence d'un peu de sylvate de chaux اللي هو le gypse jouant le rôle de régulateur dans du Portland. هنا ملي كتجي السميه ديال سيمون
بورتلاند. عافاكم يعني هاد لا كيستيون هذا كتحط عندنا في لي كونكور. سيمون بورتلاند، منين جات هاد بورتلاند ولا شنو كتعني؟ فوالا قلنا هو لو كلينيكال اللي كيجي ابخي البروياج اون بريزونس ديال سولفات اللي هو لو جيبس او اللي كياخذ لو رول ديال ريغولاتور دون دي بورتلاند كي كونفير او سيمون دو سو جروب لور بروبريتي كاركتيرستيك. دونك هو اللي كيعطينا هذوك لي بروبريتي كاركتيرستيك ديالو. دونك انا تيعطيني لي تيب ديال لي كلينيكال اللي كاينين. دونك كاين سيليكات تريكالسيك وكاين بيكالسيك وكاين الالومنيوم. دونك هادو يعني ممكن يعني نحتاجوهم، ولكن هذا ما كيتحاج بزاف في لي كونكور ولا. دونك هادو لي تيب ديال لي كلينيكال. من بعد سمحوا لي. دونك كنلقى ليتي والساندر والبوزلون. دونك شنو كيعني بهم؟ هادو سو سون دي روش ماغماتيك. بيان سور ان لي روش يعني لوريجين ديال لي روش كاينين ثلاثه: روش ماغماتيك، روش ميتامورفيك، روش سيديمونتير. روش ماغماتيك هي اللي كتجي من لي فولكون، روش سيديمونتير ترسبيه، روش ميتامورفيك التحوليه يعني سيديمونتير ولا ماغماتيك ابري ترانسفورماسيون سويفون البريسيون ولا سويفون لا تمبيراتور كتحول وكتعطينا ان اوتر تيب اللي هو ميتامورفيك بحال الكالكير. دونك فوالا. دونك هنا قال لي que lithium c'est un résidu minéral de la préparation de la fonte dans les hauts fourneaux à partir des minerais du coke métallurgique. هنا تيقول لي بلا داك ابارتير انه ملي كيخرج من الفران اللي كتلحق لا دوغري تاعو حتى 1500 درجه في جي با غوفرواديسمون بريسك. ردوا البال هنا تيقول لي خصك دير لي واحد التبريد refroidissement brusque. Il donne un produit granulé qui est ajouté au clinique. يعني هاد الليتي هذا غادي نزيدوه للكلينيكال en proportion variable pour être broyé finement. يعني كنزيدوه للكلينيكال وكنعاودوا ليه هاد العمليه ديال الفران finement avec lui. Il contient de la chaux من 45% حتى 50%، سيليس من 25% حتى 30%، et de l'alumine من 15 حتى 20% et de 10% environ de magnèse. Oxyde d'hiver et magnèse. Le lithium, c'est un véritable ciment manifeste par lui-même des propriétés hydrauliques grandement actives d'ailleurs par la présence du clinique. Donc هذا هو الليثيوم. هنا تيقول لي le lithium retient un peu moins bien l'eau de gâchage que le Portland et craint donc davantage de... Mais chimiquement, il résiste normalement mieux tant à l'action destructrice des sylvates. Donc هنا غنسميوها CPL Ciment Portland Lithium. وكاين عندنا CPC Ciment Portland Cinder. Donc ce sont des produits pulvérulents de grande finesse résultant de la combustion centrale thermique. Dernièrement, qu'il pozzolon, c'est un roche magmatique. Ce sont des produits naturels d'origine volcanique composés essentiellement de silice, l'alumine et oxyde ferrique. Donc, نشوفوا دابا كيفاش كتقاد السيمه. دونك فوالا غنحاول نشرح لكم في هذه الورقه يا ربي يبان لكم. دونك اول حاجه تيكون عندنا الكالكير بليس l'argile. Donc هادو قلنا هادو ce sont des roches اللي هما ميتامورفيك. غنشدوهم وغادي نديرو ليهم الكونكاساج وغنديرو ليهم بروياج. يعني غادي نهرسوهم مزيان، ابخي غادي نديرو لهم بروياج مزيان، ابخي غادي نديروهم الفور الفران اللي كتلحق درجه ديالو حتى 1450 دوغري. هنا غادي يعطيونا ان برودوي ولا ان بودغ شنو غنسميوها كلينيكال. دونك هنا غنسميوها كلينيكال يا ربي غير يبان لكم. فوالا
دونك هنا قلنا الكالكير بليس لارجيل، هادو سوسون دي روش ميتامورفيك، غادي نديرو ليهم اني في لاماشين الكونكاساج بليس بروياج. ابخي غادي نديوهم للفران باش نديرو ليهم يعني باش نحطهم في واحد درجه حراره كتوصل ل 1450 دوغري سيلسيوس. عاد ابخي غادي يخرجوا سو فورم بودر غنسميوه كلينيكر. هنا غنزيدو ليه الفير وكنعاودو الله اكبر ندير بوستيك من الاذان. فوالا دونك قلنا غنعاودو ندخلوها للفوغ واحد درجه الحراره مرتفعه، وهنا غادي تخرج لنا سو فورم انسيما. بيان سور هذا غير ريزومي يعني ماشي اون ديتاي، ولكن حاولت يعني نلخص فيها بزاف د الحوايج. الى هنا زدنا ليها الساندر اولا ليتي اولا البوزلون، في هذه الحاله هذه شنو غتسمى؟ هذه غتسمى سي بي سي يعني سيمون بورتلاند ساندر، هذه سي بي ال سيمون بورتلاند ليتي، وهذه سي بي بي سيمون بورتلاند بوزلون. بيان سيغ ساندر وليتي والبوزلون سو سون دي روج ماغماتيك اذا زدناهم السيمون كتعطينا واحد لا ريزيستونس اللي هي مزيانه وكتاوغمونتي في لي بروبريتي ولا في لي كاركتيرستيك ديالها. دونك جيسبيغ نكون يعني نخص لكم هاد لابارتي هادي ان شاء الله. يعني في الحصه الاخرى غادي نشوفوا الكلاسيفيكاسيون ديال لي ديفيرون تيب حتى نكملوا ان شاء الله هاد الكتاب كامل، وراه غتستافدوا فيه مزيان. وكيف شفتوا معايا هذا راه كيخدم به حتى ال بي 2 راه معروفه الحمد لله. هاد الكتاب يعني غتستافدوا فيه مزيان. ميرسي.